لبي ملكوتيا كاب حنقول زبلت موتر بحدش مزمور تقالح نايسنيت مستير برهان زابلون سقا كوينو أبقاد زخبرر بمسكال عرقي لب خاتهاني سوي نبر مقرت هيوتكا حلو ورقاوي برهان كاين تبارق بعوت لبي ملكوتيا كاب حنقول زبلت موتر بحدش مزمور تقالح نايسنيت مستير برهان زابلون سقا كوينو أبقات زخبرر مقرت هيوتكا حلو ورقاوي برهان كاين تبارق بعوت لبي ملكوتيا كاب حنقول زبلت موتر بحدش مزمور تقالح نايسنيت مستير برهان زابلون سقا كوينو أبقات زخبرر بمسكال عرقي لب خاتهاني سوي نبر مقرت هيوتكا حلو ورقاوي برهان كاين تبارق بعوت لبي ملكوتيا كاب حنقول زبلت موتر بحدش مزمور تقالح نايسنيت مستير برهان زابلون سقا كوينو أبقات زخبرر بمسكال عرقي لب خاتهاني سوي نبر مقرت هيوتكا حلو ورقاوي برهان كاين تبارق بعوت لبي ملكوتيا كاب حنقول زبلت موتر بحدش مزمور تقالح نايسنيت كوهرنس مستير برهان زابلون سقا كوينو أبقات زخبر بمسكال عرقي لب خاتهاني سوي نبر مقرت هيوتكا حلو ورقاوي برهان كاين تبارق بعوت لبي ملكوتيا كاب حنقول زبلت موتر بحدش مزمور تقالح نايسنيت مستير برهان زابلون سقا كوينو أبقات زخبرر بمسكال عرقي لب خاتهاني سوي نبر مقرت هيوتكا حلو ورقاوي برهان كاين تبارق بعوت لبي ملكوتيا كاب حنقول زبلت موتر بحدش مزمور تقالح نايسنيت مستير برهان زابلون سقا كوينو أبقات زخبرر مقرت هيوتكا حلو ورقاوي برهان كاين تبارق بعوت لبي ملكوتيا كاب حنقول زبلت موتر بحدش مزمور تقالح نايسنيت مستير برهان زابلون سقا كوينو أبقات زخبرر بمسكال عرقي لب خاتهاني سوي نبر مقرت هيوتكا حلو ورقاوي برهان كاين تبارق بعوت لبي ملكوتيا كاب حنقول زبلت موتر بحدش مزمور تقالح نايسنيت مستير برهان زابلون سقا كوينو أبقات زخبرر بمسكال عرقي لب خاتهاني سوي نبر مقرت هيوتكا حلو ورقاوي برهان كاين تبارق بعوت
ልቢ መለኮትያ ካብ ሓንጎል ዝበለጸት ሞተር በሓድሽ መዝሙር ተቃልሕ ናይ ስኒት ኮሄረንስ ምስጢር ብርሃን ዛብሎን ስጋ ኮይኑ ኣብ ጋድ ዝኸብር ብመስቀል ዕርቂ ልብኻ ተሃኒጹ ይነብር መቐረት ሕይወትካ ሓሉ ወርቃዊ ብርሃንካ ይንጸባርቕ ብዓወት ልቢ መለኮትያ ካብ ሓንጎል ዝበለጸት ሞተር ብሓድሽ መዝሙር ተቃልሕ ናይ ስኒት ምስጢር ብርሃን ዛብሎን ስጋ ኮይኑ ኣብ ጋድ ዝኸብር ብመስቀል ዕርቂ ልብኻ ተሃኒጹ ይነብር መቐረት ሕይወትካ ሓሉ ወርቃዊ ብርሃንካ ይንጸባረቕ ብዓወት ልቢ መለኮትያ ካብ ሓንጎል ዝበለጸት ሞተር ብሓድሽ መዝሙር ተቃልሕ ናይ ስኒት ምስጢር ብርሃን ዛብሎን ስጋ ኮይኑ ኣብ ጋድ ዝኸብር መቐረት ሕይወትካ ሓሉ ወርቃዊ ብርሃንካ ይንጸባረቕ ብዓወት ልቢ መለኮትያ ካብ ሓንጎል ዝበለጸት ሞተር በሓድሽ መዝሙር ተቃልሕ ናይ ስኒት ምስጢር ብርሃን ዛብሎን ስጋ ኮይኑ ኣብ ጋድ ዝኸብር ብመስቀል ዕርቂ ኣቶን ልብኻ ተሃኒጹ ይነብር መቐረት ሕይወትካ ሓሉ ወርቃዊ ብርሃንካ ይንጸባረቕ ብዓወት ልቢ መለኮትያ ካብ ሓንጎል ዝበለጸት ሞተር በሓድሽ መዝሙር ተቃልሕ ናይ ስኒት ምስጢር ብርሃን ዛብሎን ስጋ ኮይኑ ኣብ ጋድ ዝኸብር ብመስቀል ዕርቂ ልብኻ ተሃኒጹ ይነብር መቐረት ሕይወትካ ሓሉ ወርቃዊ ብርሃንካ ይንጸባረቕ ብዓወት ልቢ መለኮትያ ካብ ሓንጎል ዝበለጸት ሞተር በሓድሽ መዝሙር ተቃልሕ ናይ ስኒት ኮሄረንስ ምስጢር ብርሃን ዛብሎን ስጋ ኮይኑ ኣብ ጋድ ዝኸብር ብመስቀል ዕርቂ ልብኻ ተሃኒጹ ይነብር መቐረት ሕይወትካ ሓሉ ወርቃዊ ብርሃንካ ይንጸባርቕ ብዓወት